بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. اللهم بارك وسلم عليك يا حبيبي يا محمد. ازيكم عاملين ايه؟ وحشني. يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده هعمل معاكم جاتو شاتو بالفانيليا. حلو قوي، كان الطلب مني برضو كذا مرة، وانا كنت مسجلة من ضمن الحاجات اللي ببقى اسجلها لحبايبي واللي هم بيبقوا عايزينه. انا والله كل مره ما تقلقوش بنزل كل حاجه اللي انتوا عايزينها، فان شاء الله بعمله النهارده وبنزله لكم ويعجبكم باذن الله رب العالمين ان شاء الله. انا اتاخرت عليكم في الفيديوهات، معلش كنت تعبانه شويه، فده اللي اخرنا عليكم. فالحمد لله والشكر لله، يعني انا بقالي المفروض كنت انزل فيديو امبارح ما نزلتش، فالحمد لله ان شاء الله يا رب الفيديو يعجبكم ونور هداكم. انا معايا يا جماعه كوبايه زيت الا معلقه كده، يعني كوبايه مش مليانه قوي. معايا كوباية من اللبن، معايا نص كوباية سكر زائد معلقة، معايا كوباية ونص من الدقيق، معايا بيضتين، معايا علبة كريم كراميل، تمام، معايا معلقة بيكنج باودر كبيرة. كل حاجة هنعرفها أنا حطيت في الشفشق الخلاط كوباية، نص كوباية زائد معلقة كبيرة سكر أبيض. حطيت كوباية اللبن، حطيت كوباية الزيت إلا معلقة، تمام، كوباية الزيت إلا معلقة، كوباية اللبن، نص كوباية سكر زائد معلقة، معايا باكو كريم كراميل. انا هوريكم عشان حبايبي اللي هم بيبقوا من ليبيا ومن المغرب ومن الدول بيبقوش عارفين. هو حبيبة قلبي اللي انت عايزاني يا ريري انا اصور لك علبة الجيل عشان تجيبها، حاضر والله هصورها لك، سامحيني انا ما نزلتش فما جبتش، معلش دي انا بصور لك اهو برضو الكريم كراميل اهوت، عشان لو انت عايزه تعرفيه برضو وتجيبيه خدها صورة كده، صوريها واحفظيها معاك عشان لو انت عايزه تجيبي انا بصورها لك اهو. وان شاء الله الجيلي برضو هصوره لك، تمام. خدت الخليط ده اللي هو السكر والزيت واللبن والكريم كراميل، ضربته خلاص، ضربته في الخلاط اضرب، وبعد كده اقلب بالمعلقه كده وارجع اضربه تاني. بشيل كوبايه، اخد كوبايه كده على جنب اهيت، تمام. طبعا الجاتو دي بيتعمل باربع بيضات وبخمس بيضات، النهارده عامله لكم بيضتين اتنين بس، تمام. باخد كده كوبايه كده على جنب اهيت، بشيلها اهيت، بخليها بقى بعيد، يعني ما فيش فيها بقى اي بيض ولا اي حاجه. معايا هنا بيضتين وعليهم فانيليا، خلاص. هحطهم كده البيضتين وعليهم الفانيليا وعليهم معلقه خل كبيره، وهضربهم برضو في الخلاط تاني لحد ما اللون بتاعهم كده يفتح ويبيضوا معايا. خلاص، ادي معلقه الخل اهي، هقلب كده حلو اهوت. اروح بقى برضو اضربهم في الخلاط وهوريهم لكم برضو. شايفين بقى اللون بقى فتح وعامل كده زي عمل رغوه كده وشكله حلو كده. انا معايا هنا كوبايه ونص دقيق، على فكره انا نخلاهم قبل مره كده ورجعت نخلتهم المره التانية، يعني نخلاهم قبل المره دي ورجعت نخلتهم تاني. معايا هنا معلقه كبيره من كيك شيف، تمام، معايا معلقه كبيره كيك شيف. خلاص، اقلب بقى كوبايه ونص دقيق على اللهم صل على النبي، على البيكنج باودر، وهنزل بالخليط بتاعي. شايفين ان انا ضربها عامل زي كده زي ما يكون لبن رايب، زي ما يكون قشطه كده، حلوه قوي قوي. انا هنا هجيب المضرب عشان المعلقه مش نافعه، فهجيب المضرب عشان اعرف اقلب بالمضرب. هقلب حلو بقى قوي كده. يبقى أنا المقادير بتاعتي كوبايه من اللبن، نص كوبايه سكر زائد معلقه، كوبايه زيت ناقصه كده معلقه، تمام، علبه كريم كراميل، تمام. احط الباكو بتاعها، معايا بيضتين، معايا كوبايه ونص من الدقيق، معايا معلقه خل، معايا معلقه كيك شيف كبيره. هضرب كده حلو اهو. انا حسيت ان هو القوام، يعني حسيت تقيل شويه، فهاخد شويه من اللبن اهو، تمام. عادي في ايديك هتحس القوام تقيل، يعني كوبايه ونص دقيق، يعني حاساهم ان هم تقال شويه، فخدت شويه من اللبن اهوت وبقلب برضو قوي كده، تمام. انا معايا صينيه مقاس 22، دهنها زيت ومبطناها بالدقيق، خلاص. صينيه هي مقاس 22، دهنها زيت ومبطناها كده بشويه دقيق، مولعه الفرن وحاطه الشبكه على اول صاج، على فوق الصاج على طول اول رف، نار وسط من تحت، نار هاديه جدا من فوق. خلاص، لما تحط الخليط في قلب الصينيه يا ريت بعصايه الخله وتلفيه كده عشان اي فقاعات هوا اي هوا فيه يخرج، تمام.
اهو تخبطي كده خبطتين بالراحه كده على الرخامه، وبعصايه الشيش تلفيه كده كام لفه عشان في اي هوا، لو في اي هوا يخرج ايه، يخرج من الكيك. تمام. انا كده كنت مولعه الفرن، هدخل بقى الصينيه الفرن معانا. تمام. النار متوسطه من تحت، هاديه جدا من فوق. اهيت هدخلها بقى الفرن. انا هعمل معايا الكوبايه بتاعت اهيت اللي انا حيشاها، تخليها عادي في المطبخ عادي جنبك، يعني ما تحطهاش في التلاجة عشان ما تتمسكش معاكي. الكيكه بعد ما خرجت انا بختبرها، شايفين؟ انا طبعا هنا بسيبها تبرد، لازم تسيبها تبرد، تبرد خالص. لو انت عاملاها الصبح مثلا اشتغلي فيها بالليل كده العشاء، لو انت عاملاها بالليل سيبها للصبح. لكن انا علشان انا بضطر اصور وعايزه انزل الفيديو والكلام ده، احنا بنبقى ما بنستناش على الحاجه، لكن انتوا متعملوش زينا. انت عشان الحاجه تنجح معاك اكتر. اما هنا كانت دافيه طبعا، ما كانتش بردت، هي كانت دافيه. خلاص. لا انت سيبها تبرد، تبرد خالص، وبعد كده اسقاها ايه، اسقاها كوبايه اللبن. خلاص. احنا هنا بنبقى سواء انا او اي شيف بيعمل اي حاجه، بيبقوا مستعجلين عشان عايزين ننزل لكم الفيديو، عايزين نخلص يعني، ننجز. اتاخرنا على نزول الفيديوهات، اتاخرنا في حاجات، فبيبقى عايزين ننزل فيديو على طول. فانت تسيبي الكيكه تبرد، عملتها بالليل خلاص سيبها للصبح، يبقى مش هتاخد منك حاجه. عايزه تاكلوها مثلا بالليل، يبقى اعملها الصبح وسيبها تبرد، عشان ما تعجنش معاكي، بس اللبن ما تعجنش معاكي، عشان لما تيجي تحط لها الكراميل ما يسحش اللي على الوش، ما يسحش منك، وتقدري تطلعي القطعه. هتشوفوا كل حاجه دلوقتي، وهقول لك على كل حاجه وانا بتكلم. انا هنا سقيتها اللبن اهوت. دي بقى الكوبايه اللي انا شايلها، بقلبها قوي قوي كده، ان انا يعني بفككها من بعضها وبقلبها قوي. ابدا بقى اكبها هيت عليها ووزع بقى. تمام. كبي كده عليها ووزعها بقى. كب كده بالمعلقه بالسكفر، اي حاجه، وابدأي وزعها عليها. الكريم كراميل طعمه جميل جدا جدا، شايفين كده اهوت. هبدأ بقى اجيب الكيس معايا اللي هو الكراميل، وابدأ اعمل خطوط واعملها. بصوا يا جماعة، آه يعني انتوا عارفين الحمد لله وشكر لله، انا بطلع على الفيديو، انا بطلع على القناة، يعني محدش عمره سمعني بتكلم في حاجة في خصوصيات في على حد. بطلع أقدم المحتوى بتاعي وبخرج، ما بتكلمش في أي حاجة، ولا بهرج، ولا بتكلم في خصوصيات، ولا طالعة. لا انت زي ما انتوا شايفين دغري، يعني دغري بطلع أقدم المحتوى واخرج، ما بتكلمش في أي حاجة، وانتوا شايفين كده. حتى الضحك ما بضحكهاش، حتى الضحكة ما بضحكهاش. انا طبعا ما احبش اتكلم في الكلام ده، ولا احب اقول، بس يعني بتكلم عشان الناس اللي بتبعت، بقول لهم عيب، عيب. انا الحمد لله شوف محترمه، بدخل باحترام بخرج باحترام. يعني لما حضرتك تبعتي تقولي لي انت صوتك وحش، انت صوتك وحش، حضرتك لما انا صوتي وحش مين اللي صوته حلو؟ اما انا صوتي وحش مين يبقى صوته حلو؟ يعني انت ان شاء الله تقفي قدام ربنا، وانا هقف قدام ربنا ومش هسامح في حقي، وان سامحت في حق ربنا مش هيسامح. ليه بتشيلي ذنب؟ صوته وحش في ايه في صوته وحش؟ مش عاجب حضرتك صوته وحش؟ ما تسمعينيش. الاخت اللي بتقول لي بطلي رغي شويه، انت صدعتينا تاني، اللي مستلمانه كل فيديو ينزل تغلط برضه وتقول لي بطلي رغي، صدعتينا. يا حبيبه قلبي انا ما برغيش، برغي في ايه؟ هاتيلي فيديو، هاتيلي فيديو انا اتكلمت فيه في حاجه، حكايه قصه حياتي، رغيت فيه، قعدت اغني، انا كنت برغي عشان متابعيني، عايزاهم يعرفوا كل حاجة، عايزاهم يتعلموا، عايزة ما يبقاش نفسهم في حاجة، عايزة كل حاجة يعملوها. لازم اشرح، مش ان انا اطلع اقدم فيديو واخرج. لا، الموضوع مش كده ان انا اطلع اقدم محتوى واخرج. ما سهل جدا ان انا اعمله صامت، ما سهل ان انا اقدم محتوى واخرج، حاجات كتير جدا انا بعمل بقى بالخشب اهوت. لكن انا عايزه متابعيني يبقى مفيش حد زيهم في الدنيا كلها، كل حاجه يعملوها بقى حلو يبقوا شاطرين فيه، حادق شاطرين فيه، مخبوزات ومعجنات يبقوا شاطرين فيها. انا قناتي فيها كل حاجه، كل حاجه اي حد يتمناها موجوده في القناه، وعايزه متابعيني يبقوا احسن مني. انا عايزه متابعيني يبقى احسن. الحمد لله، اني يوتيوبر محترمه، بدخل باحترام وبخرج محترمي، بحترم متابعيني وكلهم على دماغي، ولهم الاحترام والتقدير، عايزاهم احسن مني. فحضرتك كل يوم وتاني تخشي تشتمي؟
عيب. ليه انا ما اصدرش مني حاجه عشان انت كل يوم تاني تخرجي تخش تشتمي؟ واللي كل شويه التانية تبعت تقول لي صوتك ماله؟ صوت حضرتك صوتي ماله يعني؟ صوتي فيه ايه؟ وكل شويه بطلي بقى، انت بتلوك كتير، انت بترغي كتير. لا انا مش بلوك وبرغي، انا بوصل المعلومه لمتابعيني عشان يبقوا يقدروا المعلومات. ان كنت حضرتك بتفهمي من اول كلمه، انا عن نفسي واحده من الناس، انا ما بفهمش على طول، بحب اسمع الحاجه كذا مره عشان افهمها. فيا جماعه ما عيب لما انا اطلع اقدم محتوى للناس، اقدم حاجه للناس، وانتوا تقابلوها بالاهانه؟ ليه يعني؟ ليه الإهانة؟ وليه الشتايم؟ وكتير وكتير وحاجات كتير قوي قوي، يعني كل يوم حاجات يعني. لا عيب كده، عيب. طب ليه انا او اي شيف، يعني انا مش بتكلم عن نفسي بس، اي شيف محترمه بتطلع تقدم محتوى طبخ، محتوى حلويات، بتقدم اي محتوى، ليه الاهانه وليه الشتايم يا جماعه؟ طالما احنا بنطلع باحترامنا وبنقدم المحتوى باحترامنا وبنخرج باحترامنا، ليه الشتايم وليه الكلام ده؟ يعني ده حاجات كتير قوي انا مش عايزه اتكلم فيها، واهانات كتير وكلام ما يصحش انه يتقال. لا روحي بقى على قناه من القنوات بقى اللي هي كده، قولي الشتام والكلام اللي مش كويس ده، لكن ما تخشيش قناه محترمه وتقولوا الكلام ده يا جماعه. عيب. عيب. احنا في ايام بنقول يا رب حسن خاتمه، يا رب حسنه، يا رب حسن الخاتمه. الواحد بيقوم من النوم يقول يا رب احسن ختامنا. الواحد بيقوم من النوم، والله العظيم انا بقوم من النوم اقول يا رب، انا مش عايزه تحط لي سيئه، انا عايزه تحط لي حسنه. عايزه اعمل اي حاجه تحط لي حسنه، ابقى ماشيه في الشارع عايزه اعمل اي ثواب يتحط لي حسنه، عشان احنا في ايام صعبه. ليه يتحط لي سيئه؟ لا يتحط لي حسنه، احنا محتاجين لحسنات، مش محتاجين. ليه الاهانات دي ليه؟ لا يعني بصراحه الله يسهل لكم بصراحه. معلش انا حبيت اقول الكلمتين دول عشان هم يسمعوا الكلام ده، يمكن يفوقوا. احنا هنقف قدام ربنا، هتقولي ايه ربنا؟ يعني هتقولي له ايه؟ الله يسامحكم ويسهل لكم والله بصراحة، يعني مش عارفة ليه كده، مش عارفة. يعني أنا أتمنى لو واحدة بتخش على قناة، أي قناة، ما عجبهاش القناة ديت خلاص اخرجي منها بهدوء. ما عجبكش صاحبتها اخرجي منها، مش عاجبك صوتها، مش عاجبك كلامها، مش عاجبك طبخها، خلاص ما عدتيش تخشي قناتها واخرجي بهدوء. ليه تهينيها؟ ليه تهينيها؟ مش بتكلم عن نفسي، عن اي بقى واحده، ليه بتهينيها؟ ليه تقول لها مطبخك معفن؟ ليه تقول لها انت صوتك وحش؟ ليه تقول لها انت اكلك مش عارفه؟ ليه يا جماعه؟ ليه؟ والحمد لله يعني القناة، الحمد لله والشكر لله، يعني متابعين هم اللي يقولوا الحمد لله. ليه الإهانات دي؟ يعني أنا ما فيش حد بعت قال لي وصفتك وحشة، ما فيش حد بعت قال وصفة وحشة أو الوصفة أو لا، اللي بيخش بيقول بطلي كلام، بطلي كلام، بطلي كلام. كلامكم ده والله العظيم اصلا تعبني، يعني كل اللي بيدخل عمره ما حد قال وصفتك وحشه او وصفتك فيها مشكله. لا بطلي كلام، ما تتكلميش كتير، انت بترغي كتير، انت بتتكلمي كتير. طب امال اوصل المعلومه ازاي؟ يعني لو انتوا عندكم حل قولوا لي. اعملي صامت، اعمل صامت ازاي؟ كل يوم اعملي صامت، اعملي صامت. نفسي حد يبعت يقول وصفتك وحشه؟ لا، كل اللي بيبعت يقول لي بطلي اللي بيبعتهم المعينين، بطلي كلام، اعملي صامت، انت صدعتينا كل يوم. اعمل صامت طب ما انت صدعتكم ما عدتوش تخشوا على القناه يا جماعه. اما انا اعمله صامت، متابعيني يفهموا ازاي؟ اما انا ما اتكلمش واثر في الفيديو، متابعيني هيفهموا ازاي؟ اعمل ايه يعني؟ يا ريتكم بتقولوا الفيديو وحش، يا ريتكم بتقولوا القناه وحشه، يا ريتكم بتقولوا الوصفه وحشه. لا، هي كله مش كلكم كده، بس انا بطل كلام. يلا يا جماعه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.